أعطيتها كفي لتقرأ طالعي، ما همني ما قد يقال لمسمعي، أحببت كفي أن يلامس كفها، فيكون حظي أن تحس أصابعي. قالت وقالت، وما وعيت لقولها، أصغي لبوح أنابل تحكي معي، يا رعشة تسري بجلدي وقعها، لمعت كبرق في مكامن أضلعي. دوري على حسي وبين مشاعري، كوني شفيعي عند صحو مواجعي، إني أذوق بلمسة طعم الهوى، يا نفس من هذا الهوى لا تشبعي.